حياكم الله متابعينا. هاي عندنا بوفيه مترين، الارتفاع مالتها متر والعرض مالتها مترين والنزال مالتها 60 سنتيم. داخل خارج صاج، الداخل مالته صاج 4 ملم والخارج مالته 5 ملم، وميزناه بنقش الليزري. والجوه الرجلين مالته تكون مثل ما تشوفون شراخه. كل داخل طب بابتين سوا، طبعا كل داخل بابتين سوا. عندنا طبقة متحركة، طبعا ثخنها سنتيمين ونص. الخشب مالته محشى خشب تحشاه روسي طبيعي. اي استفسار طبعا الرقم موجود اسفل الفيديو، تقدر تتواصل ويانا على الواتساب، على التلي موجود، تقدر تحجز وبخدمتكم.